بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا بيكون حديثي الآن عن الهلال الموسم هذا. تحدث بشكل عام من بداية فترة الإعداد حتى مباراة بني ياس، ونحاول نسلط الضوء على أبرز الإيجابيات وأبرز السلبيات. طبعا الهدف من الكلام هذا أن يكون فيه دروس مستفادة يستفيد منها طبعا الهلاليين، وحتى يكون هناك يعني نتائج إيجابية في الموسم المقبل. طبعا يمكن الهلال في فترة عبد الرحمن بن ساعد 4 سنوات، وكانت هذه السنة الأخيرة تعرضت لمطبات كثيرة. يمكن أكبرها كان في فترة اللي هي في السنة الأولى فترة كوزمن، وكانت هذه في تلك السنة كان الموسم يعني متميز. حصل الدروب في الفريق بعد قصة إبعاد المدرب. الموسم الثاني واللي كان يعتبر الموسم المتميز، واللي الهلاليين والإدارة الهلالية ويتغنون بالفريق في الموسم الثاني لموسم جريتس. طبعا كان الفريق متميز ولا فيه أي مشاكل، يعني أنا أكاد أجزم أن لو أبحث عن عيوب ما أجد عيوب في ذاك الموسم. الموسم اللي جاء بعده يمكن أبرز السلبيات فيه اللي هي موضوع أن المدرب جريتس أعلن للملأ أو انكشف أمره في أنه سيدرب المنتخب المغربي. وكانت من أكبر المشاكل في أن اللاعبين كانوا يعني يلعبون مباريات، خصوصا المباريات الآسيوية، تحت ضغط كبير. مدربهم الكبير اللي هو جريتس أنه معرض لأنه يترك الفريق في حالة الخسارة. فكانت كل مباراة الجميع من الهلاليين يضعون أيديهم على قلوبهم في أن ممكن الفريق يخسر ويذهب جريتس، ورغم أن أمنياتهم أنه يكمل الموسم. ثم انتهى الموسم هذا، وكان طبعا اللي هو الموسم الثالث حقق الهلال فيه بطولتين، بطولة الدوري بدون هزيمة وكان إنجاز كبير مع المدرب كالديرون، ومع بطولة كأس ولاية. الموسم الحالي هذا طبعا كانت يعني عانى الفريق بمشاكل كبيرة الموسم هذا. أكبر المشاكل هي فترة الإعداد. فترة إعداد الهلال في الموسم هذا ما كانت بالشكل اللي يعني يليق بفريق كبير مثل الهلال، فريق منافس على البطولات محليا وقاريا، وأيضا بالمستوى اللي كان عليه فترة الإعداد اللي في السنتين اللي قبله اللي كانت مع جريتس. أما أكبر المشاكل في تأخر إعلان المدرب، أيضا تأخر إعلان بعض اللاعبين. مثلا كان المعسكر شغال، يعني وصل اللاعب اللي هو الكوريو، وبعدها بفترة يعني قبل يمكن تقريبا الموسم يبدأ يمكن 10 أيام وحولها وصل اللاعب إيمانا. ثم صارت مشكلة إصابة اللاعب هرماش. ثم بدأ الفريق يعني بدأت ملامح أن الفريق سيعاني من البطولة الودية اللي لعبها الهلال أمام طبعا في الرياض واللي خسرها. ووضح للجميع أن الفريق سيعاني دفاعيا من هالبطولة هذه، واتضح هذا في مباريات الموسم. طبعا الفريق باختصار شديد يعني لو أخذناه قيمناه تقييم عادل ما كان سيء، لأنه حقق ثالث الدوري بفارق تقريبا 4 نقاط عن البطل ونقطتين على الوصيف. الفريق حقق بطولة كأس ولاية بمستوى متميز، وأزاح فرق كبيرة زي النصر والاتحاد عن في الدور 8 والأربعة، وأخذ البطولة أمام فريق كبير أيضا وهو الاتفاق. في بطولة كأس الأبطال طبعا واجه الفريق يعني فريق أكثر جاهزية منه وفريق معد أكثر اللي هو الأهلي، وكان في أخطاء فنية يعني خصوصا مباراة الذهاب اللي في الرياض، وتمثلت تحديدا أنا أستطيع أقول أنها تمثلت في الظهير الأيمن اللي هو كان موجود سلطان البيشي، لا نعلم حتى الآن لماذا لم يلعب حتى الآن. يعني أنا الآن ما أدري ليش ما لعب سلطان البيشي المباراة هذه، هل هو كان غير جاهز، هل كان مصاب، وعلى الرغم أنه موجود على الدكة. فتم التعديل في المباراة الثانية الإياب، وقدم الهلال مباراة كبيرة، وكان يعني قريب جدا من التأهل، خصوصا أنه بعد حقق التعادل كان في الشوط الثاني في أي لحظة ممكن الهلال يسجل ويفوز ويتأهل النهائي. ثم لو أخذنا الفريق الهلال في البطولة الآسيوية، طبعا الهلال بدأ المباراة الأولى وقدم مستوى جيد من وجهة نظري أمام بيروزي، وتعرض لي طبعا طرد اللاعب اللي هو أسامة هوساوي وبلنتي، وكان إبعاد، وكان الفريق الهلال في تعرض لضربة موجعة اللي هي
بلنتي وطرد لاعب مهم وقائد الفريق أسامة هساوي، ثم تأثر الفريق نفسيا بعد المباراة هذه انتهت بالتعادل، وأنا أعتبرها نتيجة إيجابية. ثم بعد مباراة الغرافة كان متقدم 3-1 وخسر بأخطاء دفاعية. وباختصار شديد في البطولة الآسيوية عشان ما أطول الكلام في هذا، الهلال بدأ مستواه يتصاعد من مباراة الأخرى حتى وصل إلى قمة مستواه في مباراة بنياس. من أبرز المزايا أنا وجهت أبرز ميزة لاحظتها على الهلال السنة هذه اعتراف الإدارة بأخطائها، وهذه يعني دائما يقول الاعتراف بالحق فضيلة، واعترافهم هذا يؤكد أنهم راح يصححون الخطأ. العيوب طبعا يمكن أبرزها أنا لاحظتها اللي هي الإصابات، تعدد الإصابات يعني بشكل أثر على الفريق، وربما هي لعبت دور كبير في أنها تؤثر على الهلال في المباريات، خصوصا في النصف الأخير من الموسم. أيضا من أبرز اللي أنا أعتبرها العيوب اللي هي إقالة المدرب توماس دول. أنا كنت أعتقد أن طبعا إقالته وعادة إقالة المدربين في منتصف الموسم دائما تؤثر سلبيا، من النادر أن يكون في مدرب ينجح من منتصف الموسم، لكن كنت أتمنى أن مع إقالة توماس دول كان في مدرب اللي هو هيكو بانون مع سامي الجابر شكلوا ثنائي قوي. كنت أتمنى أنهم خصوصا أنهم الفريق تحسن مستواه كثيرا في الفترة هذه، تمنيت لو استمروا. جاء هسك، وهسك مدرب له تاريخ كبير، لكنه طبعا مدرب جديد على الكرة السعودية، أول مرة يجي الكرة السعودية، فأخذ وقت حتى يتعرف على الفريق. ثم بدينا نلاحظ أن الفريق بدأ يتحسن مستواه في آخر الموسم، يعني يمكن الهلال قدم أفضل مستوياته لاحظناها، يعني مباراة بيروزي في إيران ومباراة بنياس اللي كانت طبعا خير ختام لفريق الهلال. نقطة أيضا من السلبيات طبعا الهلالية ما لهم علاقة فيها، وهي سوء التحكيم. يعني تعرض الهلال يعني السنة هذه لمذبحة أو يعني مقصلة من الحكام، خصوصا الحكام المحليين، وفقد نقاط. يعني لو حسبناها كان ممكن يكون هو بطل الدوري، يعني يمكن نقطتين من مباراة التعاون اللي خسرها الهلال كان هو متصدر الدوري. يعني لو الغلطة يعني اللي ما لها أي مبرر من الحكم مطرف القحطاني احتسبت بلنتي وسجل الهلال، كان الهلال واصل الصدارة، وهذه لها تأثير إيجابي ومعنوي على الفريق على المنافسين. فكانت هذه المباراة هي اللي ممكن أنا أعتبرها هي اللي جعلت الهلال يعني يفقد نسبة كبيرة من حظوظه للمحافظة على اللقب بطولة الدوري. طبعا هذا أبرز الأشياء. من الأشياء اللي لاحظتها أيضا هي سوء الاختيار بالنسبة لمراكز اللاعبين. يعني اللاعبين اللي اختارتهم الإدارة الهلالية، وممكن هذا طبعا خطأ كبير، أن الإدارة ما يفترض الإدارة ما تختار اللاعبين، يكون الاختيار من قبل المدرب، وهذه من ضمن الأخطاء اللي اعترفت فيها الإدارة وبتصححها الآن. أنا أشوف أكبر خطأ أنهم وضعوا الخطة، يعني أنا أول مرة أشوف إدارة تضع الخطة اللي بيقوم بها المدرب الجديد الموسم المقبل. فتعاقدوا مع مهاجمين اثنين، كأنهم يقولون أن الهلال سيلعب الموسم المقبل 4-4-2، وجود اثنين مهاجم مستحيل يكون اثنين مهاجمين واحد بيجلس احتياطي يعني. فبالتالي وضعوا خطة، وهذه طبعا أنا أعتبرها ممكن هذه من الأخطاء الاستراتيجية الكبيرة، فأثر هذا على فريق الهلال. ولاحظنا السنة هذه يعني العربي أو يو ما من النادر يلعبون مع بعض، وإذا لعبوا مع بعض يكون في تأثير على الفريق خصوصا من النواحي الدفاعية. طبعا إيمانة أنا ما أعتبرها خطأ، الإيمانة أنا أعتبر اختياره قرار صحيح وسليم، لكن اللاعب لم يوفق لظروفه. دائما لا يمكن للاعب أنه أي لاعب محترف مهما كان لاعب كبير أنه ينجح، ما تضمن الشيء هذا. لكن بس التحفظ الشديد على اختيار اثنين بدون يكون للمدرب رأي فيه. يعني ممكن المدرب الآن الجديد يقول أنا أبغى مثلا الكوري وأبغى العربي الموسم المقبل، هذا ممكن يكون وجهة نظره لأنه بيبني خطته على كذا. لكن الإدارة الهلالية اختارت اثنين من المهاجمين، وهي ما هي يعني المسؤولة عن أنها تبني خطط الفريق الأول، هذه مسؤولية الجهاز الفني. أيضا من الأشياء أنا طبعا بحاول أطلع كل اللي لاحظتها في الموسم هذا. من الأشياء اللي لاحظتها بالنسبة للحضور الجماهيري، بالنسبة لجماهير الهلال، طبعا الحضور الجماهيري خارج مدينة الرياض يعني بصراحة هم يحتلون المرتبة الأولى بين جماهير الأندية الأخرى بدرجة امتياز.
في الرياض الحضور الجماهيري بالنسبة لجماهير الهلال الحضور يعني ضعيف ومخجل جدا، لا يليق بزعيم الكرة السعودية وزعيم آسيا أن تجد يعني مباريات يحضرها أحيانا، في بعض المباريات يحضرها 400 يعني كما حصل مباراة الاتفاق اللي الأخيرة في الدوري، ومباريات كثيرة لاحظنا 3000 4000 وأقل بكثير من كذا. هذه طبعا لاحظتها بالنسبة لجماهير الرياض. طبعا ممكن يكون في أسباب كثيرة، أن الجماهير تريد أن تضغط على الإدارة، الفريق ما يقدم مستويات يعني جيدة، وأنهم وممكن في أسباب ثانية أنه عندهم تشبع بالبطولات، وأنهم خلاص ما عاد تفرق معهم الهلال يأخذ بطولة أو ما يأخذها، لأنهم خلاص كل سنة يأخذوا بطولات. وهذا الكلام ذا يعني مردود عليه، لأن في فرق عالمية كبيرة. يعني أعطيكم مثال، برشلونة مثلا يأخذ في السنة 3-4 بطولات، وتلقى الملعب مليان 120,000. ما قالوا ملينا بالبطولات. يعني في فكر يحاول يؤثر على جماهير الهلال، وهو تراكم متشبعين وكذا. بالعكس على جمهور الهلال أنه يلتصق بفريقه ويحفزه ويسانده ويكون حضورهم فعال. حتى أختم بالنسبة لموضوع الجماهير نقطة مهمة، وهي أنا دائما أقولها، أن في المباريات الصعبة والكبيرة بالذات لما تكون مباريات قارية، يعني أن الآن مقبلين على دور 8 في آسيا، وإن شاء الله دور 4 والنهائي. طبعا إن شاء الله القرعة تصير في طبعا من نصيب الهلال، أنه طبعا تكون القرعة أنه يلعب النهائي المجموعة اللي بيلعب فيها الهلال، لأنه طبعا ال8 فرق اللي بتلعب في آسيا بيقسمونهم إلى مجموعتين، كل مجموعة 4 فرق. ال4 فرق هذه تصفي مع بعض من خروج المغلوب، ويكون يحدد بالقرعة المجموعة هذه، البطل المجموعة هذه اللي بيوصل للنهائي مع بطل المجموعة الثانية بيكون مثل مباراة على أرضه، ممكن تكون على أرض الهلال، وهذا بيكون حافز كبير. لكن هذا يعني في علم الغيب. لكن الشيء المهم على جماهير الهلال أن تعلم، وهذه أنا أعطيهم دروس من قارة أفريقيا تحديدا. نجد أقوى الفرق في أفريقيا الأهلي المصري، الزمالك، مولودية وهران، الترجي التونسي، الوداد، البيضاوي وغيرها. لما تلعب مع فرق ضعيفة جدا، جيبوتي، من تشاد، من موزمبيق، وهذه تجد فرق أصلا ما هي معروفة، ومع ذلك نجدها تنهزم 1-0 2-0. ولما تجي ترجع في تونس أو في الفرق العربية بنتائج كبيرة. طيب ليش مع الفارق الكبير في المستوى ليش الفرق الأفريقية الضعيفة تفوز على أرضها بين جمهورها؟ بسبب الجمهور، عامل الجمهور يؤدي دورين مزدوجة، دور إيجابي لصالح الفريق وهو تحفيز اللاعبين ومساندته، والدور الثاني سلبي على الفريق الآخر اللي هو الضغط على الفريق الآخر. وممكن جماهير الهلال في بعض المباريات تؤدي الدور هذا ويكون مؤثر جدا. ممكن أبرز مثال أنا ما زلت أذكره، مباراة الغرافة اللي في الرياض 3-0، كان الحضور الجماهيري تقريبا أكثر من 70,000، والضغط على لاعبي الغرافة، وعندما تكون الكرة مع لاعبي الهلال في تحفيز، وهذا يساعد الفريق. أنا أكد لك أنه يجعل الهلال إذا الفريق اللي قدامه أقوى من الهلال، باستطاعة الهلال أن يفوز عليه ممكن بفارق كبير من الأهداف، إذا الضغط الجماهيري فعلا يدعم الفريق ولا ينظر للأخطاء اللي تحصل أثناء المباراة، لأن المحصلة في النهاية النتيجة اللي نوصل لها. فهذه طبعا أقولها يعني بقلب محب للجماهير الهلالية، أنهم هم طبعا، وهذه كلمة قالها سامي الجابر، أن السر من أسرار تفوق الهلال وسيادة لقارة أفريقيا هو الحضور الجماهيري لجماهير الهلال. هذا طبعا أختم بالنقطة هذه، وأتمنى التوفيق للهلال وللكرة السعودية عموما في إن شاء الله تكون البطولة القارية هذه إن شاء الله تكون سعودية، وإن شاء الله تكون هلالية.